Allah Allah. ام سيف كانت بغير محل اخواتي، وانا متاكد من هالامر، يعني ام سيف ما كانت بفيلتها. السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ طمنوني عنكم، ان شاء الله تكونوا بالف خير. طبعا اصدقائي بالساعات اللي مضيت نزلوا كثير اشاعات على ام سيف، ونزل عالم ما لها معنى عم بتشوه بسمعه ام سيف وعم بيقولوا مقلب وعم يتمسخروا. هاي الشغلة اخواتي ما فيها مسخرة وما فيها مزح، لا تقول انه انا مخطوف وما بعرف ايش، هذا الشيء غلط. انت هون عم تضرنا نحن وعم تضر ام سيف، نحن الناس اللي رح نساعد ام سيف مثلي ومثل اي YouTubers شريف عم بيطلع، بس انك تساوي قصة هذا الشيء غلط، عم تشوش الناس. هون ما لنا فيها، نحن ما حابين نحكي عن الناس، بس رجاء الكل ياخذ الوضع والمسالة بكل جدية اخواتي، لانه هذا الشيء مو معقول انه مقلب. اول شيء لو ام سيف حابة تساوي مقلب، اول شيء بتطول القصة وبتعطينا تفاصيل واحداث اكثر من هيك، وبتحط اعلانات، بتفعل الربح على هذا الفيديو اللي نزلته. اخواتي فكروا فيها شوي، او يعني فكروا بالحقائق اللي فرجيتكم اياها بقبل هذا الفيديو. اللي ما شاف الفيديو بتمنى منكم تروحوا تشوفوا الفيديو، شوفت حقائق ما بتوقع انه قبلي حدا مفرجيها عن فيديو ام سيف. طيب اخواتي اليوم جبت لكم كمان 4 فيديوهات بالساعات الماضية نزلوا بشكل غامض وغير متوقع اخواتي، فيديوهات مو كتير حدا حيحكي عنها ومو كتير من الناس لفتت انظاره، بس انا لفتت انظاري وجبت لكم 4 الفيديوهات هدول لليوم نكشف الحقائق ونكشف شغلات على ام سيف اكثر واكثر، وقصة الفيديو الغريب اللي نزلته على قناتها. طيب اخواتي خلينا نبلش باول فيديو. اول فيديو اخواتي بنشوف انه في صوت نانو وصوت ام سيف عم يحكوا بالتركي، حكت كلمة انا رح اقول لكم اياها، وفي شرطة بالموضوع، فخلينا نشوف الفيديو مع بعض ونحكم بالاخير على الفيديو. Allah Allah. هون اخر كلمة اللي التركية اللي قالتها نانو او ام سيف، لانه اصواتهم اثنيناتهم بيشبهوا بعضهم وتاكدوا من الصوت، بتمنى من الكل يحط سماعات. قالت sana ne، يعني انت شو لك دخل؟ اخواتي انا هذا الفيديو مالي متاكد منه وما حابب اقول شيء ما تاكدنا منه، بس جبت لكم معلومات مشان تطمنوا، لانه عن جد في ناس وفي محبين لام سيف اجوا وتواصلوا معي، جاد استمر، جاد بدنا حقائق اكثر واكثر. فاخواتي مثل ما شفتوا الفيديو حكوا كلمتين بالتركي، اول كلمة مثل ما شفتوا اللي حكيتها قلت لكم عليها، ثاني كلمة قالت له sana ne، يعني انت شو لك دخل. فما بعرف تحليلكم لهذا الفيديو، انا ما عندي تحليل وما عندي تفسير الا ما اتاكد من هاي المعلومة نظامي. فخلينا نفوت للفيديو الثاني. الفيديو الثاني اخواتي في اصوات وطلعت هيك ملامح جيفارا العلي وفي اصوات رصاص، فما بعرف كمان هذا الفيديو ماني متاكد منه، بس لعل وعسى انه يطلع من هذا الفيديو ومن هدول الفيديوهات اللي جبت لكم اياهم واحد مثل ما بيقولوا صادق. فخلينا نتابع الفيديو. هون بالتركي عم بيقول yat yat yat، يعني انبطح على الارض او نزل راسك او نام، يعني لها كثير معاني اخواتي. الكلام بالتركي الكلمة واحدة لها كثير معاني، فيمكن انا بقول هدول اصوات شرطه. خلينا نكمل الفيديو. اسمعوا صوت عم بتصيح باسم جيفارا، رجعوا اسمعوا الصوت. طبعا اكيد هاي بتكون ام سيف، لانه انا متاكد 100% انه هذا صوت ام سيف، انا متاكد 100% انه هذا صوت ام سيف. اخواتي الفيديو كمان هذا ماني متاكد منه، كثير غامض، ومثل ما بقول لكم نحن ما راح نحكم وما راح نقول شيء الا مثل ما بيقولوا ليبان اليقين. فاخواتي خلينا ننتقل للفيديو الثاني. الفيديو الثاني بيدعي صاحب الفيديو انه هو راح لفيلا ام سيف وشاف الفيلا كثير مكركبه وما في حدا، ومنعه حارس الفيلا انه يدخل اكثر واكثر للفيلا. فخلينا نشاهد الفيديو مع بعض ونشوف ونحكم على هذا الفيديو. يا جماعة هاي انا مثل ما وعدتكم جيت على بيت ام سيف، تمام، والبيت ما فيه حدا. شوفوا يعني، وحتى قال لي ال güvenlik. هلا انا ماني متاكد انه هاي فيلا ام سيف اخواتي، بس بيدعي الشخص انه هاي فيلا ام سيف. الحرس سالته عليهم قال لي انه اليوم الصبح حبوا اغراضهم وراحوا. تمام. فاللهم صل على سيدنا محمد. قلت له انا انه الكلب بالحديقه وهيك ما معقول يتركوه ليك، واذا انتبهت هون مثل ما شفتوا اخواتي في لخبطة شوي بالفيلا وفي شغلات غريبة مثل ما قال صاحب الفيديو. اخواتي هذا الفيديو الثالث اللي جبت لكم اياه. خلينا ننتقل للفيديو الرابع. الفيديو الرابع اخواتي انا تحققت من الامر وشفت انه ام سيف مصوره بغير فيلتها، يعني ام سيف ما كانت بفيلتها، ام سيف كانت بغير محل اخواتي، وانا متاكد من هالامر. خلينا نتحقق من الامر انا وانتم ونشوف الموضوع شو هو. طبعا اخواتي هذا الفيديو تبعية ام سيف اللي كلياتنا بنعرفه. طبعا اخواتي كلياتنا لاحظنا انه على الشغلات اللي وراها، وبنلاحظ انه المساحة اللي وراها كثير كبيرة، مو معقول انه تكون هاي فيلة ام سيف. انا باعتقادي انا في فيديو مصورته، تتذكر اخواتي لما نزلت فيديو انه بيتي الجديد او اشتريت فيلا من هالشغلات، يعني نزلت. خلينا نشوف الفيديو مع بعض انه وتتاكدوا بعينكم. شوفوا الغرف مع بعض شقد صغيرة من جوا، انه في صغر بالاوض، بس الاوضة اللي هي قاعدة فيها كانت كبيرة اخواتي، وكان في وراها يعني مساحة كثير كبيرة. باعتقادي انه هاي مو فيلة ام سيف، ما بعرف. خلينا نشوف الفيديو. يعني اخواتي فيلة ام سيف ايش قد ما تكون كبيرة ما راح تكون بهالتفاصيل وهالمساحة اللي ورا ام سيف. انا باعتقادي انه ام سيف بغير محل، مو بالفيلا تبعيتها. فاخواتي هذا كان حقائقنا وهاي كانت اخبارنا لليوم. الله يسعدكم يا رب، وايش في اخبار جديدة ان شاء الله راح انقل لكم اياها اول باول. طبعا اخواتي وقبل ما اسكر الفيديو بوجه رسالة لكل شخص عم بيشوه سمعه ام سيف وعم بيكذب ام سيف. هذا الشيء اللي عم بتساويه كثير غلط وكثير حرام، وبجوز انت مثل ما بيقولوا تتحاكم عليه، لانه هذا الشيء وارواح الناس ما لها لعبه. نحن كلياتنا طلعنا لنوقف جنب بنت بلدنا، هذا الشيء مو غلط، هذا الشيء مو عيب، بس انت اللي عم تساووه، انتوا اللي عم تساووه عم تكذبوا ام سيف، عيب. برجع بقول ام سيف لو تعمل قصة او بدها تعمل قصة مشان ربح او مشان مشتركين مشان مشاهدات، ما شاء الله عليها ام سيف ما لها لازم هدول الشغلات كلهم كله، لانه الحمد لله مشاهداتها منيحة ومشتركينها منيح، في عندها محبين كثير. فباعتقادي انه هذا الفيديو نظامي وفي شيء خطر عم يستنانا بالطريق باعتقادي انا. الله يهدي النفوس والله يرجعك اذا كنتي مخطوفه يا ام سيف. واخواتي برجع بقول هاي الحركة برايي انا، برايي انا انه في ناس كيمشينا اكثر ما تكون هاي الحركة انه انا بخطر. هاي الحركة بتدل انه في ناس ماسكيني، تمام؟ فاخواتي ما بنعرف لحد الان مين ماسك ام سيف، ما بنعرف شو عم بيصير هلا مع ام سيف. في اغلبكم بيقول انه روح لعندها، هون بتركيا الوضع مو مثل ما انتم مفكرين بعقلكم، اذا بدنا نروح من هون لهون لازم ناخذ اذن الدولة، والاذن بعد 15 يوم ليطلع لك اخواتي، لو بيطلع بايدينا شيء ما بنقصر اخواتي. فالله يسعدكم يا رب، بحبكم كثير، وان شاء الله ايش في اخبار جديدة رح انقل لكم اياها اول باول. والسلام عليكم.